سيدتي الجميلة، يومك سعيد. أهلا بيكي في يوميات البحث عن السيروتونين هرمون السعادة. أنا اسمي شيماء، صيدلانية وسبت شغلي علشان أتفرغ لبيتي وأولادي. هناقش معاكم مواضيع طبية أو اجتماعية أو ريفيوز لأجهزة. أهلا بيكم في قناتي. في نفس الوقت هعمل معاكم وصفات بعملها في بيتي وبقدمها لزوجي وأولادي لعلها تنفعكم. هحكي معاكم النهاردة حدوتة حصلت معايا كده الأسبوع اللي فات. هي تبان عادية جدا، لكن لو فكرنا فيها بعمق هنلاقيها حزينة وموجعة، ولو ما تعلمناش منها يبقى احنا أكيد خسرانين كتير. أنا الأسبوع اللي فات بعد ما وصلت أولادي للمدرسة وأنا راجعة على البيت في شارع خلفي كده لبيتي، لقيت يعني سيدة كده تبان إنها في الستين من عمرها، بتمشي ببطء وبصعوبة في نفس الوقت. لوهلة كده أنا فكرت إن أنا أكمل وأروح بيتي وابتدي في ترويق البيت والحق أعمل أكل قبل ما ميعاد الولاد يجي الساعة 2 والوقت يبقى ضيق معايا، أو إن أنا خلاص يعني هاخد من وقتي 10 دقايق أو ربع ساعة وأوصلها للمكان اللي هي رايحاه، أو أوصلها لأقرب مكان ممكن هتكون هتركب مواصلة بعديه. بفضل الله إن ربنا ألهمني إن أنا أقف وأسألها وأقول لها سألتها قلت لها أنتِ رايحة فين يا ماما؟ قالت لي أنا رايحة لآخر الشارع. ركبت معايا ولسه ما اتكلمناش ولا قلنا أي حاجة، قعدت تدعي لي كتير. وبصراحة أنا كنت مكسوفة جدا، يعني أنا لسه ما عملتش أي حاجة، ده أنا بس وقفت لها وركبت معايا العربية. كان عندي فضول إن أنا أعرف هي رايحة فين بالضبط، علشان لو هي في نفس المنطقة اللي إحنا ساكنين فيها، لأن هي جارتي، يعني هي ساكنة في الشارع اللي ورايا، عرفت إن هي ساكنة في الشارع اللي ورايا، فخلاص أنا أوصلها يعني المنطقة كلها قريبة من بعضها. فقالت لي أنا رايحة المركز الطبي علشان عندي علاج طبيعي على دراعي، كنت هنزلها في مكان وكانت هتركب منه تاني أو تروحها مشي. قلت لها لأ خلاص، ده هو كده كده قريب، فأنا هوصلك للمكان ده. وفي الوقت ده اللي أنا وصلتها فيه لحد المركز الطبي عرفت عنها كل حاجة، يعني عرفت قصتها ايه وقصة دراعها ايه وايه اللي مخليها كانت عمالة تدعيلي كتير قوي كده ومتأثرة ان انا وقفت لها وخدتها اوصلها الحتة الصغيرة دي. السيدة الفاضلة دي طلع عندها 80 سنة مش 60 سنة زي ما كان باين على وشها البشوش الجميل السمح. القصة بتاعتها إن أولادها ال3 كلهم تزوجوا، وكل واحد فيهم في مكان بعيد عن مكان سكنها، يعني مثلا أقرب واحد مسافة بينها وبينه حوالي ساعة إلا ربع بالعربية، يعني يجيلها في ساعة إلا ربع بالعربية. وكل أولادها ما شاء الله يعني هي وصلتهم لمراكز كبيرة، اللي منها الدكتورة واللي زوجها سفير واللي مهندس، وكل واحد عايش حياته بعيد عن الأم اللي هي السيدة الفاضلة دي. لكن هي كانت متأثرة بحاجة يعني كبيرة جدا، يعني هي بتحكيلي عادي، ولكن فجأة أنا حسيت إن هي زي اللي كان مكبوت بالكلام وما صدق لقى حد يتكلم معاه ويفضفض معاه. أحيانا الواحد بيبقى مش عايز يتكلم مع حد يعرفه أو يشتكي لحد يعرفه، ما بيصدق يلاقي حد عارف إن علاقته بيه هتبقى لدقايق معدودة، فبيفضفض معاه كل اللي جواه، زي اللي واقف كده في المراية وبيقعد بدل ما يكلم نفسه في المراية هو لقى حد ما يعرفوش ولا يعرف عنه حاجة، فضفض معاه شوية وخلاص، وعارف إن أنا هروح لطريقي وهو هيروح لطريقه. اللي كان مؤثر فيها جدا بقى إن أولادها ال3 دول ما بيتصلوش بيها غير كل فين وفين، وما بيسألوش عنها غير كل فين وفين. وقالت لي والله يا بنتي أنا عذراهم، وعارفة إن الحياة صعبة، وعارفة إن هم مشغولين بأولادهم ومشغولين بحياتهم وأشغالهم، لكن حتى التليفون مش بيسألوا عليا غير كل فين وفين. مع الأسف بقى وهي بتحكي لي كل ده اتخنقت بالعياط، ويعني كانت متأثرة جدا بالكلام اللي هي بتحكيه، وتقعد تحكي وتشتكي كتير، وبعدين تقول لي أنا عارفة إن هم مشغولين بحياتهم، أنا عارفة إن في حاجات كتير شغلاهم عني، وتقعد تتخنق وتمسك نفسها بالعافية إن هي ما تنزلش دموعها.
أنا بعد ما وصّلتها للمكان اللي هي كانت رايحاه علشان تاخد فيه العلاج الطبيعي، وروّحت بيتي، بجد حرفيًا أنا فضلت قاعدة كده على الكنبة لمدة ساعة مثلًا، أنا سرحانة ومش قادرة أعمل أي حاجة. أنا كل اللي جه في دماغي بقى وكل اللي جه في تفكيري، حياتي اللي جاية المفروض أرتّب لها وأعيد ترتيبها تاني إزاي. يعني أنا مش جاية هنا في الفيديو علشان أقول لكم لأ ما توهبوش كل حياتكم لولادكم ولا الكلام الفاضي ده، لأ بالعكس. دي فطرة ربنا فطرنا عليها، والقصة إن إحنا لمّا بنتعب مع أولادنا أو بنوهبهم حياتنا ووقتنا وحبنا ومشاعرنا كلها، إحنا نفسنا بنكون مستمتعين بده. إحنا نفسنا يعني ممكن الأب يقعد يتعب طول الشهر وطالع عينه في الشغل علشان يقبض في الآخر ويفرّح ابنه بلعبة جديدة ويفرّح ابنه بلبس جديد ويفرّح ابنه بأي حاجة كان نفسه فيها، ويبقى مبسوط إنه بيدفع فلوس كتير في المدرسة اللي مدخّل ابنه فيها عشان ضامن إنه هيتعلم تعليم كويس وهيبقى قاعد في مكان آدمي. على قد ما بيتعب على قد ما بيكونش زعلان على كل التعب ده علشان يوفّر له الحياة الكريمة اللي ممكن يكون هو نفسه ما كانش محظوظ إنه ينال القدر ده من الرفاهية في حياته. لكن فيما بعد ما الأولاد بيكبروا، إيه اللي بيخلّي الأبّهات والأمهات بيبقوا متأثّرين أوي من تقصير أولادهم. أنا ما باقولش إن التقصير ده طبعًا عادي وطبيعي، لأ طبعًا، بس الإنسان أحيانًا بيحتاج اللي يفكّره، أو أحيانًا تانية فعلًا الحياة بقت صعبة جدًا، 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 وبقت غالية جدًا، جدًا. شوفوا بس مصاريف التعليم عاملة إزاي، شوفوا مصاريف الأكل والشرب عاملة إزاي، والناس بقت مطحونة يعني حقيقي الناس بقت مطحونة. الأبهات زمان كانوا بيبقوا في بيوتهم مثلًا الساعة 15:00 الساعة 17:00، دلوقتي ممكن الأب يطلع من بيته الساعة 7:00 يدخل بيته الساعة 20:00 21:00، يعني يومه كله وحياته كلها بقت في الشغل. اللي يخلّينا بقى ما نوصلش لمرحلة الاكتئاب أو مرحلة إن إحنا نتأثّر جدًا بتغيُّر أولادنا علينا لو تغيّروا لمّا يكبروا ويبقوا في بيوتهم لأي سبب من الأسباب. الطرف التاني مثلًا الزوج أو الزوجة تغيّر مثلًا الابن أو الابنة على والدها وعلى والدتها، أو لأي ظرف كان، إن إحنا نحتسب تربيتنا وتعبنا وكل مجهود بنعمله مع أولادنا لوجه الله، لأن دي الحاجة الوحيدة فعلًا اللي هتبقى، ودي الحاجة اللي إحنا فعلًا بننسى نعملها ونجددها. يعني نحاول كل يوم لمّا نصحى الصبح ونبدأ يومنا معاهم، من ترتيبات في البيت، من عمايل أكل، من تنضيف، من ترويق، من توجيه، من عِند بنلاقيه منهم ونقعد نجاهد نفسنا ونجاهد معاهم علشان نصلّح تصرفات غلط بيعملوها، إن إحنا نوهب كل ده وننويه إنه لوجه الله، ونعتبر أولادنا فعلًا ضيوف الرحمن عندنا. الأطفال اللي موجودين في بيتي دول أو ولادي هم ولادي وربنا فطرني على حُبّهم فعلًا، بس إن أنا يبقى جوايا إيمان قوي إن هُم موجودين ضيوف في بيتي، ربنا نزّلهم من عنده ضيوف في بيتي هيقعدوا لفترة معيّنة، وكل واحد هيروح لبيته وهيبدأ الرحلة من أول وجديد، فكأنهم بالضبط زي أمانة في بيتي. ربنا عز وجل ائتمنّي عليها وهيحاسبني على الأمانة دي أنا عملت فيها إيه. فضروري جدًا نجدد النية كل يوم إن كل اللي بنعمله معاهم لوجه الله، دي أول حاجة. وتاني حاجة أنا باوجه كلامي لكل أم في التلاتينات في الأربعينات، أنتِ وصلتِ لمرحلة من إنِك مثلًا أنجبتِ عدد معين من الأطفال وخلاص، يعني لو كانوا مثلًا في مراحل تعليمية بدأوا دراستهم وتعليمهم وحياتهم، فأنا عارفة ومقدّرة كويس جدًا المجهود والتعب اللي أنتِ بتتعبيه معاهم، وعارفة إن أنتِ ممكن توهبي حياتِك كلّها وأموالِك كلّها وفلوسِك ومدخراتِك كلّها علشان توصلي بأولادِك أي حاجة هُم نِفسهم فيها. يعني عارفة أنتِ ممكن تبيعي دهبِك حتى علشان تدخّلي أولادِك مدارس كويسة، وعلشان تحافظي لهم على تمارين، تودّيهم تمارين رياضية ويتفوقوا فيها، أو علشان إن أنتِ تدّيهم دروس. لكن في نقطة غايبة ولازم تاخدي بالِك منها، إنِّك لازم تكوني مدّخرة
مبلغ ولو بسيط إنه يكفيكي لما أولادك يكبروا، علشان الوقت اللي هتحتاجيهم فيه الله أعلم قد يكونوا ما عندهمش المقدرة المادية إن هم يوفوا الجزء ده أو الاحتياج المادي اللي موجود عندك في الفترة دي. يعني ممكن الموضوع يوصل مثلا، يعني كلنا عارفين مثلا الأسنان ممكن تتكلف قد إيه دلوقتي، لو عايزة تزرعي ضرس تعملي كراون، كل الحاجات دي بقت مكلفة جدا دلوقتي. ممكن لو طلبتي من أولادك، أولا الطلب نفسه بيبقى صعب جدا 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 على الأب والأم إن هم يطلبوا من أولادهم حاجة، وهم كمان لو شايفين إن أولادهم ظروفهم صعبة أو ظروف الحياة أصلا عليهم صعبة. تاني حاجة إن يعني غير إن الموضوع الطلب نفسه بيبقى صعب، إن فعلًا الأولاد ممكن تكون ظروفهم المادية ما تسمحش بكده، فلازم تكوني عارفة أنتِ بكرة إن شاء الله، يعني طبعًا كل الحاجات دي والأرزاق بإيد ربنا، لكن حاولي تدخري شهريًا ولو جزء بسيط جدًا من الفلوس تشيليه على جنب، إنه يبقى ليكِ ولزوجِك في المستقبل علشان تصرفوا منه على صحتكم، بالذات إن معظمنا هنا في بلدنا ما عندهمش مثلًا تأمين صحي. ولو ربنا وفقِك وقدّرِك إنِّك قدرتِ تشتغلي، فده يعني طبعًا دي تبقى حاجة عظيمة جدًا وحاجة كويسة جدًا. لو ماما وبابا ربنا يديهم الصحة وموجودين، حد منهم يقدر يساعدِك في أولادِك على ما ترجعي مثلًا من شغلِك، أو قدرتِ تشوفي مصدر دخل وأنتِ قاعدة في البيت، لإن في أشغال كتيرة جدًا دلوقتي أونلاين تقدري تشتغلي فيها من بيتِك، دي برضه تبقى حاجة كويسة جدًا. بجد يعني الموقف مع السيدة الفاضلة اللي أنا قابلتها دي خلّاني أعيد حساباتي وترتيباتي في حاجات كتيرة أوي في حياتي أنا كنت باعملها وماشية فيها كده، يعني زي موضوع تجديد النية، موضوع إن أنا أعمل حساب لبكرة لمّا سِنّي يكبر وإن أنا يمكن أحتاج فلوس لأي حاجة لا قدّر الله، فكان لازم أعيد تفكير في النقطة دي. كلمة أخيرة كمان لكل أم بتسمعني، أو حتى بنوتة لسه ما اتجوزتش وبتسمعني، ما تنسيش ماما وبابا، حتى لو مرة واحدة في التليفون تكلميهم كل يوم تطمني عليهم، لو رسالة على الواتساب الصبح، رسالة جميلة ولطيفة وفيها صورة حلوة ليكي تطمني عليهم وتسلمي عليهم، وما تنسيش أبدا تسأليهم احتياجاتهم إيه، لأن كتير من الآباء والأمهات بيتكسفوا إن هم يقولوا لأولادهم أنا محتاج مثلا أعمل حاجة في سنيني، أنا عندي عملية هي يمكن مش ضرورية بس لو عملتها أنا هرتاح أكتر. كتير بيتكسفوا إن هم يقولوا لأولادهم. ما تنسيش أبدا إن انتي تطمني عليهم وتطمني على احتياجاتهم، لو قدرتي توفيها فيبقى جزاك الله كل خير. لو عايزين تقدّروا فعلًا هُم ممكن يكون إحساسهم إيه بعد ما جوّزوا كل أولادهم، وبعد ما بقيتوا مشغولين عنهم، حطّوا نفسكم مكانهم لوهلة من الزمن، وصدقوني العمر بيجري، يعني ممكن أي حد فينا يحكي قصة حياته كلّها في 5 دقايق أو في 10 دقايق. وهييجي اليوم اللي هنكون مكانهم فيه، فحاولوا على قد ما تقدروا، وأنا عارفة إن ظروف الحياة صعبة جدًا، إن انتوا تسألوا عليهم على قد ما تقدروا وتشوفوا احتياجاتهم إيه، وتحاولوا على قد ما تقدروا توفّوها. وربنا يبارك لكم في آبائكم وأمهاتكم. وحديث الرسول عليه الصلاة والسلام: "رغم أنف من أدرك إحدى والديه أو كلاهما ولم يغفر له." حديث الرسول عليه الصلاة والسلام، يعني لو أنت عندك والدتك أو عندِك والدتِك أو عندِك باباكِ حد فيهم لسه عايش أو هُم الاتنين لسه عايشين، فدي فرصة كبيرة أوي، أوي، أوي لينا أو لأي مسلم أو مسلمة إن يُغفر ليه ذنوبه بسبب وجودهم في حياته. ربنا يبارك لكم فيهم يا رب، وربنا يرحم أمواتنا جميعًا ويرحم ماما وبابا يا رب، ويجعلهم من أهل الفردوس الأعلى، ويجازيهم كل خير على تعبهم معانا، اللي إحنا دلوقتي بعد ما اتحملنا المسؤولية واتجوزنا بقينا مقدّرين التعب ده أوي، أوي. في نهاية الفيديو أتمنى إن الفيديو يكون عجبكم ويكون أفادكم، وأكون قدرت فعلًا ألفت نظركم لحاجة مهمة،
وما تنسوش تتابعوني وتشتركوا في القناة وتعملوا لايك علشان تدعموني وأقدر أوصل لأكبر عدد منكم، ويا رب يومكم سعيد ومليان هاي دوز من السيروتونين هرمون السعادة. مع السلامة.